شوفي هادو. كاينه هلال؟ لا لا. الهلال بعيد سير واقعي. اه، ماشي هلال، نجمه. مساء الخير. السلام عليكم، واش راكم؟ مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وهنا. ان شاء الله نكون طليت عليكم بالخير، نلقاكم دائما ملمومين. متابعاتي متابعيني في كل مكان، اليوم راح نطيبوا لكم الطمينه، طمينه بمناسبة المولد النبوي الشريف. تعرفوا بلي الطمينه الجزائرية عندنا انواع وانواع تاع الطمينه. كاين عندنا طمينه التمر، تعرفوا طمينه التمر اللي تجي، طمينه التمر اللي تجي بالتمر تاع الغرس، تعرفوا التمر تاع الغرس. وعندنا طمينه الجزائرية اللي تجي بحلوه الترك، وعندنا طمينه البيضة تاع ناس الشرق الجزائري وبالضبط ناس سكيكدا، يديروا الطمينه البيضة هذه parce que ما فيهاش التمر اللي يبدل لها اللون، ويديروا فيها حلوة الترك. زمان كانوا يديروها هما غير بال sucre glace والزبده. هاي سكيكديه تبانوا هنا وقولوا لي. كانوا يديروا فيها غير ال sucre glace والزبده ودقيق محمص. هما يديروا دقيق الرطب. شوفوا، عندنا انواع تاع الطمينه ثلاثة في الجزائر، كاع عندنا ثلاثة طمينات. نتوما اللي راكم تسميو لي في الطمينات بالعقل ميمي، نتوما اللي راكم تسميو في انواع الطمينات تجيبوا لي طمينه تاع الشيكولا، انا ما نقبلش طمينه الشيكولا بال gaufrette تسميها لي طمينه. لا لا، سميها حلوة البنينه بنونه، ما على باليش، سميها شوكولا بال gaufrette، سميها اي تسميه، بصح ما تسموهاش الطمينه. احنا اليوم هذا المحتوى الجزائري راهو يوصل حتى للعالم. اليوم ولينا مطبخنا الجزائري tellement يعني فقروه، رجعوه يعني ما يسواش، يعني باسم الاقتصادي. اليوم ولينا احنا الجزائريين كاننا ما عندناش اطباق وعرضات وحطات وقعدات. خذاو علينا نظره ماشي مليحة العرب ككل، ماشي غير الجيران برك، خذاو علينا نظره ككل انه احنا شعب فقير عشوائي يطيب اي حاجه، ياكل اي حاجه، وحنا العكس، حنايا الشعب الذواق. احنا الجزائريين شعب ذواق، نحبوا ناكلوا، نحبوا الحاجة البنينه. يعني نروحوا للصحراء. شنو هذيك تقول؟ نروحوا للصحراء ولا نروحوا للشمال، الجنوب، الشرق، الغرب، نلقاو واش راهم يقولوا؟ قولي لي برك. ما من بعد قلت لكم نحكيو على الطمينه. حنايا الجزائريين كما قلت لكم المطبخ الجزائري يستاهل اننا المطبخ الجزائري يكون في قمم القمم، في قمة القمم، على خاطر حنا الشعب الجزائري ذواق. كون نروحوا للصحراء الجزائرية عندنا اطباقنا، هاي لو كان نروحوا للاطباق الجزائرية مثلا، نروحوا للصحراء عندنا عادات وتقاليد في أدرار، عندنا أطباق وتقاليدنا في مثلا دركا في المولد النبوي الشريف نروحوا للصحراء عندهم 7 أيام و7 ليالي غردايا، القرارة في القرارة، الأدرار، وين نروحوا كاين تقاليد خاصة بهذيك المناطق اللي يديروا فيها المولد النبوي الشريف، وفيها تقاليد خاصة بزاف. واش نقول لكم، احنا اليوم مسؤولين على هذا الشيء. احنا بكري انا نشفى في المولد النبوي الشريف كنا نلبسوا الحاجة الشابة ولا القويط، كان القويط معروف. علاش؟ شكون اللي روج للقويط؟ السيدة اللي كنا نسيناها، سيده اللي تغني، سيده سلوى، كانت في التلفزيون الجزائري اللي من عمري يعرفوها، كانت تغني بالقويط الجزائري، الكراكو وسروال الشلقه، الله الله، بالقطيفه الكحله، كانت تغني به ذاك الوقت. ونشفاو كامل على ديك الغنية اللي كانت تجوز، كانوا يختنوا يديروا الختان في المولد النبوي الشريف، تغني الغنية تاع انا على وليدي حجاب الله، على وليدي حجاب الله. تشوف على هاد الغنية تاع هذيك هي اللي روجت للكراكو، كانوا يلبسوه النساء في المولود، كان المولود قاعدة شابه في سهره. اليوم كاين ناس. عبر مواقع التواصل الاجتماعي malheureusement نقصوا من قيمة الاطباق التقليدية الجزائريه. احنا اطباقنا غنية وتستاهل نحافظوا عليها. هذه هي رسالتي لكل وحده عندها محتوى. المحتوى الجزائري ما راهوش يشوفوا فيه غير في الوسط الجزائري ولا غير في الجزائر ولا غير في الوسط ولا في الشرق ولا في الغرب ولا في الجنوب. رسالتي لكم، حافظوا على المطبخ الجزائري، نساو الاقتصادي. عندك وصفة اقتصادية قدميها بطريقة تاع اقتصادي، ما تقوليش جزائرية، سميها اي حاجة، ما تسميهاش جزائرية. وصفه تاعك، ديري وصفه. وصفه تاعي. تاعك، ما تسميهاش جزائريه. انا اليوم راح ندير لكم الطمينه. عطينا الزبدة الاخرى اللي ماشي دايبه. الزبده، اليوم راح نحكيو على المطبخ التقليدي الجزائري. الطمينه الجزائرية تجيب الزبده، تجيب la margarine، ما ديرولهاش كاع la margarine. وهذا الشيء حكيت عليه عندي سنوات وانا نهضر على الطمينه ما تجيش بالمارغارين. الطمينه اصلها الزبدة والعسل الحر. الطمينه اصلها تندار للنافسه. الطمينه تندار للنافسه. الطمينه نديروها للنافسه، يديروا لها العسل الحر باش ترفد صحتها، ويديروا لها الزبدة الحره، ويديروا لها فيها الدقيق، ويزيدوا لها توابل النافسه. وشنو هما توابل النافسه؟ حرور النافسه. حرور النافسه ناس القليعه، ناس بليده يعرفوهم. مديه ما عندناش حنا حرور النافسه، ما على باليش. انا كنت المرجع اللي كنت نرجع ليها، الله يرحمها، عمتي ماتت الله يرحمها يوم الجمعه. قلت لكم بالنسبة لهذه الوصفات التقليدية الجزائريه، حبيت اليوم نحكي على الاضافات. الاضافات، كي نضيفوا اضافات اللي ما تضرش المطبخ الجزائري ولا اصل الوصفة التقليدية الجزائريه، كي ما تضرش، ارواحي منا وانا منا، الوصفة كي ما تضرش الوصفه، مثلا les ingrédients اللي زودوهم ما يضروش الوصفة الجزائريه. انا اليوم جبت لكم حلوة الترك مثلا، نحكيو على حلوة الترك. حلوة الترك كي نزيدوها مثلا هي ingrédient جديد، بصح ما يفسدش الطمينه، العكس يزيد في قيمة يتناسب الطمينه. معاها. يتناسب مع الطمينه، فهمتوني؟ يجي مناسب بزاف للطمينه. علاش؟ على خاطر بنتو بنينه، فيه بنه الجلجلان وفيه البنه البنينه اللي نحبو ناكلو. زاد في قيمة الطمينه، ما نقصش في قيمة الطمينه. ما نزيدولهاش ال gaufrette الطمينه، الطمينه ما نزيدولهاش الشوكولا، الطمينه ما نزيدولهاش البسكوت ولا البسكوي. طمينه دقيق، الدقيق يتقرمش. والدقيق هذا واش نديرو له قبل؟ نحكمو. ميمي، كيفاش علمتك تحمصيه؟ واش ديري للمقله؟ المقله تسخنوها ومن بعد ديروا الدقيق فوق المقله، ما تفوروه، ما ديروا له l'humidité فيه. ما لازمش يكون. تحمصوه directement في المقله سخونه. نحكموا المقله، نسخنوها مليح باش ما ديرناش هذيك الطبقة تاع يولي مجبس دقيق. نحطو دقيق في المقله، نبداو نحمصو، نديو نجيب، نديو نجيب، نديو نجيب، ولا ديروه directement في le four. ما يتفورش الدقيق تاع الطمينه، ما يتفورش الدقيق تاع الطمينه، يتحمص الدقيق. حبه الدقيق قدما باش تخموا لها حبه دقيق، هذه ماشي حبه قمح، حبه دقيق مرحيه، دقيق المتوسط ديروه في الطمينه تاع الزبده. هذه الحبة تاع الدقيق المتوسط غير تشم النار طيب، ماهيش راح تدي وقت في طيابها. يعني انا اليوم نحوس على حاجه، الدقيق ما لازمش تفوروه، تديوه directement باش ما تطرالكمش الحبة تاع الدقيق. الطمينه تجي مقرمشه، ما تجيش. اسمعوا، هذا راه محمص. عندك الميكرو هنا. واش به؟ باش يسمعوا. لا لا، نوري لهم. اسمعوا، ها كنت سمعوا هذا المحمص، اسمعوا لي اللي ماشي محمص. اللي راكي حابة وشنو؟ وصفه الرشته وراكي من الشرق، روحي لليوتيوب تلقاي الوصفة تاع الرشته. تلقاوها كيفاش نخدم وكيفاش. اسمعوا هذايا اللي نعبز عليه ما يديرش الحس، هاي ما يديرش الحس. اسمعوا هذا كيفاش يدير الحس، تقدر تقرمش. ها سمعتوه؟ هذه قالت لك لا لا يتفور باش ما توجعش في l'estomac. يا بنتي، ما عندها الا حتى توجعك علاقه، ما عندها الطمينه حتى معنى. الا توجعك الطمينه ما تاكليهاش كاع. اذا توجعك الطمينه ما تدوريش كاع بها. علاش؟ كاين الناس اللي عندهم مشكل تاع الزبده ماشي تاع الدقيق. الزبدة هي اللي توجع l'estomac ماشي الدقيق. الدقيق الا كان يوجعك ما تاكليهش كاع، يعني راكي عندك problème كبير. هذه تاع تفوروها اكبر غلطه يديروها الجزائريين، يفوروا الطمينه. الطمينه ما تفورش. هذه نقطة لازم نتفاهموا عليها. هنايا طمينه واش نديروا لها؟ طمينه تجيب الزبدة الحره، الزبدة الحره، العسل الحر، القرفه من الفوق. و dragées. و les dragées، هاي ليكم القرفه، les dragées. دوك اليوم ولاو imprimés les dragées، لا لقيتوهم imprimés ديروا، ولا ما لقيتوش ماشي لازم. هما زمان كانوا يجيو ب les dragées تاع اللوز، ماشي les dragées تاع الشوكولا. الزبدة ندوبوها اول حاجه. ارواحوا تشوفوا معايا انا كيفاش ندير الطمينه. وجيتكم اليوم بهاد le pack، شوفوا معايا نتوما السيدات اللي تحبوا القعدة تاع القعدة تاع المولد تكون قاعدة شابه، وعندكم ناس راكم عارضينهم والحباب والفاميليا راهي معروضه، الله الله، هذوك القعدات واللمات الجزائرية اللي نديروا فيها كل حاجة عندها علاقة مع تقاليدنا وتراثنا الجزائري. شوفوا هاد le pack فيه حاجة، هادي دير 100,000. شوفوا شحال فيها دوزان، شوفوا شحال فيها، شوفوا لي شحال فيها، شوفوا شفتوا شحال فيها. هادي تاع من عند افتح يا سمسم، حلوة الترك سيد الشيخ. هادي تاع حلوة الترك سيد الشيخ. هادي le pack هذا يدير 100,000. فيه نقول لكم الاولى فيه محيبس، فيه واحد 12 ولا 15 حبه تاع المقروط. شوفوا هاد المحيبس، الله الله، هادو كامل يديروا 100,000. عندكم هاد المحيبس تاع المقروط، الله الله، واحد من بين تقاليدنا الجزائرية. الا بناتك صغار وما يعرفوش المحبس وما يعرفوش، تعطي لهم exemple صغيور يشوفوا هدايا كيفاش كانت العروسة الجزائرية تدي. هاكي ميمي، هكذا كانت العروسة تدي صباحها، تدي كبير. هذا راهو صغير. احكي لهم، عندك كاش حكاية زعما، كاش image على هذا ولا؟ كاين واحد يشبه له يدور الحمام تاعك اللي كنتي صغيرة. شوفوا انا كي كنت صغيرة كنت نديهم ولادي للحمام، ندير لهم كل حاجة فيه. شفيتي علي تدي هكا فيه طاسه تاع هكا تاع نحاس، لبس لها الفوطه تاع الحرار وترفدوا هكذايا. ومازال مازالوا صغيور، كاين واحد كبير تاعها وتاعنا صغيور. عندي الكبير وهي عندها الصغير. شوفوا يعني واحدة من بين تقاليدنا الحلوة والشابة والهايله تاع الحمام. والمحبس تاع الحمام ومحبس المقروط ماشي كيف كيف. محبس المقروط اما يجي وما عندوش الرجلين، باش تعرفوا بلي بكري كان محبس المقروط ماشي هو محبس الحمام. محبس المقروط ما عندوش الرجلين. روح جيبي لنا من الارشيف من برا، روح عندنا في البلاكار البرانيه وفيهم la poussière، بصح معليش نوريهم لكم. شوفوا عندنا هذه كنت تشوفوا فيها، هذه هذا تاع المقروط ما عندوش الرجلين. تاع الحمام فيه الرجلين. علاه فيه الرجلين؟ باش كي تحطيه في الحمام يجوز من تحته الماء. هذا هو المحبس تاع الحمام. وهذا يعيطولو المرش. هذا في العرس كي يجيو الحباب يجيو يديو العروسة ولا يجيبوا لها الطبق، يديروا فيه المزهر و l'eau de Cologne ويرشوا الضياف اللي جايين هكذا، يالله الله ومرحبا بكم زارتنا البركة، مرحبا بكم زارتنا البركة. دوك ما بقاش هذاك محيين له الرجلين. واش هنا؟ شوفوا معليش c'est pas grave، تنحاولوا رجلي. كنت دايرة فيهم الورد، انا وليت دايرة فيهم الورد، كنت دايرة فيهم كاشبو، ودركا راهم برا يلزم لهم غسله ويلزم لهم غسل يديك. قلت لكم شوفوا معايا هنايا هاد le pack واش فيه. هذا حكينا كنا في موضوع، رجعنا في موضوع المحبس. دركا عندنا هدايا تاع كيما راكم تشوفوا سيد الشيخ. هاوليكم هنايا هذا شفتوه، هدايا الجلجلان. شوفوا معايا راهي من هيك انا موجودين. شوفوا هنايا هدايا جلجلان محمص، للي تحب دير des cornets، تحبي ديري اي حاجة. هاوليكم جلجلان محمص واجد في le sac تاعو، تاخذيه منه تعاودي ترجعيه. ها الا خدمتي به كامل خدمتي، الا ما خدمتيش مغسول منقي. هذا هو اللي يخدموا به هما حلوة الترك. هاوليكم عندكم حلوة الترك، هاي ليكم حلوة الترك تاع سيد الشيخ. استناو نوري لكم هنا حلوة الترك، وكاين اللي يعيط لها الشامية. حلوة الترك وكاين اللي يسميها الشامية تاع سيد الشيخ. هاي ليكم هذه هي. وكاين جبدي لهم هذيك، هذه حلوة الترك اللي رايحين نخدموا بها. هذه ماشي كيف كيف. هذه تاع الماكلة وهذه تاع الحلويات، بصح كيف كيف، يعني تتقارب في البنه. لا. هذه تاع لا، الماكلة. la texture ماشي كيف كيف. اسمعي، نشوف، شوفوا هذه. لا لا ميمي، هذه شوفي pour هذه كي تكونوا رايحين في الطريق مدايرين لها مغرفه وتحبوا تاكلوا، هاي ليكم. هاي الله الله يا سيدي، شوفوا داك الزين ها. هذه الشامية اللي تجي رطبه، كي تحطها في فمك بنينه، ماشي هذيك اللي تجي تتزجج في الفم، تجي هكا قراي لنا شوية تقرمش. les commentaires. هذا هو le pack. شحال شوفوا شريتي شحال. المحبس هذا؟ le pack كامل شحال قلتي؟ 100000. le pack كامل 100,000، بالمحبس، بالجلجلان والشاميه. فيه 4 articles. ها عندك الشامية هذه تاع افتح يا سمسم اللي راهم جايين في شراقه. دوك كي نكمل live راح نخلي لكم les numéros téléphone تاعهم باش تكومونديو. عندهم la livraison 58 ولايه. تحبوا تزوروهم، عندهم واحد le pack تاني تاع السهره، افتح يا سمسم، هاوليكم افتح يا سمسم. ديروه sur Maps يوصلكم حتى لعندهم، حتى الباب المحل. تحبوا تشربوا عندهم قهوة تركيه، تحبوا يعني اي حاجة ديروها عندهم. هذا هو le pack هدايا. الله الله، داك المقروط هاو يشهي ويغير. هذه قالت لك حنا في وهران نقلوه، يعني نتحمصوه. من بعد نديروا له، نخليوه يبرد، نديروا له الدهان هو الاول، نخلوه يشرب bien باش نزيدوا له العسل والمكسرات، طمينه في الغرب. ايه الله يبارك. شوفوا، شفتوا بلادنا شحال كبيره. وهذه هي la boîte اللي يحبوا يديروها comme cadeau، هاي ليكم. تحبوا ديروها comme cadeau تاع المولد النبوي الشريف من عند سيد الشيخ، راحين تقدروا ديروها comme cadeau لحبابكم ولا ناسكم. هذه وش فيها لداخل؟ شوفوا وش فيها. داك الزين، ما كيش حابة تتعبي، ديري غير الطمينه اللي حنديرها لك دركا وجيبي من عند ميمي. روحي فتحي. شوفوا لي هذاك الزين، الله الله. هاي ليكم، شوفوا وش فيه. فيه 5 حبات ولا 4 حبات قريوش، الله الله، صغيور. وفيه المقروط. مقروط بالطبع. وفيه حلوة الترك، الله الله. تقدروا ديروهم، تحضروهم هاد معسلات للسهرة. المناسبة تاع المولد النبوي. تحبوا ليكم، تحبوا لضيافكم، لحبابكم. هيا نديروا الطمينة تاعنا، وهذايا نستعملوا منه غير هادي. و le sac هذا تقدروا من بعد تستعملوه. هذه قالت لك وين نلقى هادوما سيد الشيخ؟ دوك نخلي لكم تليفون كي يخلص ال live، عاودي دخلي في الفيديو شوفي وين تلقايهم. راح نخلي لك تليفون، نخلي لك l'adresse وين تروحي تجيبي هاد les ingrédients. le pack اللي فيه 4 articles ب 100,000، حاجة بزاف top تعجبكم. اللي قالت لك حنا طمينه نديروها بالقمح وشوية حميصه، يتحمصوا مليح، وبالزبده الحرة والعسل والجوز واللوز. صح، قولي لنا هذه المنطقة وين؟ نتوما وين ديروها هكذا بالقمح والجوز واللوز؟ هذه باينة قسنطينه. قالت لك القمح والحميصه. شوفوا، كانت يما الله يرحمها كانت مع الروينه، هذيك نسموها حنا الروينه. الروينه حاجة واحدة اخرى، الروينه ماشي هي الطمينه. الروينه هي اللي يزيدوا لها الحميصه، يزيدوا لها حتى العدس، يزيدوا لها حتى كاين اللي يزيد لها حتى كم شافول. شوفوا هنايا واش نديروا، نحكموا شوية من حلوة الترك، تقدروا ديروا بها شحال من حاجة. هذه la boîte كي تشريوها راهي الله يبارك فيها الخير والبركة. شوفوا نحطوا اول حاجة، نجيبوا الزبدة. شوفوا الزبدة، انا هنا دائما نحكي لكم على la recette تاع الطمينه. الطمينه اللي مازالوا الناس يحكيو عليها، اللي يخدموا مع راجلي ولا الناس اللي ذاقوا الطمينه تاع السوابع تاع ولادي، يقولوا لي مازالت البنه تاعها في فمي ويحبوها. علاش حنا نديروها بالزبده؟ نديروهاش بالمارغرين. انت قالت لك باك هايل مليح في المهيبه مع المولود النبوي. ايوه للمهيبه، مثلا وحده ديروا لخطيبها، ديروا لولادها، ديروا لاختك، لحبيبتك، الناس اللي يخدموا معاك. même des cadeaux كي تجيو لك المهيبه تعطيهم لهم des cadeaux. ايوه même les sociétés يخدموا لهم. شوفوا هنا هذا اللبن انا ما نصفيهش في الطمينه، تشوفوا داك اللبن هاوليكم اللبن ما نصفيهش انا في الطمينه، ما نزيدولهاش الحليب الطمينه parce que تجي واحد التوازن، ما تجيش طرية بصح ما تجيش مقرمشه. فهمتوني؟ سمعوا مليح كلامي ومن بعد تلقاوه في فيديو واحد اخرين. انا شوفوا نديرو هنايا في هذه الكمية نحط انا 100 غرام ولا 150 غرام تاع حلوة الترك. هنا ندير حلوة الترك هي الاولى كيما راكم تشوفوا. هنا نديرو مثلا كاس تاع الزبدة، نحط له نص كاس تاع حلوة الترك ونص كاس تاع العسل. علاش حلوة الترك حلوة؟ هنا رايحين نديرو كيله كيله، مثلا نديرو نص كيله تاع حلوة الترك، نص كيله تاع العسل، وكيله تاع الزبدة. ميمي هاكي خدمي وقولي لهم هكا باش t'équilibrer العسل الحلاوة في العسل. ثاني حاجة باش الطمينه تقعد لكم مقرمشه وشابه، ما نسخنوش العسل وما نغلوش العسل، ذوبوا الزبدة برك. العسل حبيتو عسيله ولا عسل حر نتوما حرين. كاين بزاف يشكيو من الطمينه اللي تخرج لهم ليدام الفوق. على بالكم علاش تخرج لكم ليدام؟ على خاطر ما تخلطوهاش مليح وديروها سخونة تغلي، يولي الزبدة تلعب من الفوق، وهذه هي اللي تضر الناس، ماشي الدقيق محمص ولا مفور. شوفوا الدقيق اللي يتفور راكم غالطين، الدقيق كي تفوروه واش يصرالو؟ راح يولي humide، يولي تولي الحبة تشرب لداخل الماء، وكي تشرب même كي تقلوها من بعد تحاول تطرى، تولي طمينتكم ماشي شابه، اللي ياكلها يحسها عجين وتجي فيها بنه العجين. وهذا الشيء شفتو بزاف في المناسبات. انا ما ناكلش طمينه السوابع، تجيني فيها بنه العجين، نحبها محمصه بهذا اللون. شوف التحميصه تاع الطمينه هي الصح في الطمينه. شوف هاي ليكم، شوفوا نخلطهم لكم باش تشوفوها. نحط لكم الطمينه البيضاء فوقها الطمينه اللي ماشي محمصه والمحمصه. حتى الريحة جات مع حلوة الترك والزبده. والطمينه تجي بالدقيق المتوسط. شوفوا الطمينه تجي بالدقيق المتوسط، والطمينه تاع التمر تجي بالدقيق الخشين، ماشي la grosse، ماشي الخشين كاع تاع قلب اللوز. طمينه تاع التمر تجي بالخشين، ما تجيش بالرقيق، بهذا المتوسط اللي درت به. علاه؟ وكان ديروا بهذايا المتوسط طمينه تاع التمر تجي رطبه وما تجيش شابه. طمينه التمر وتيبس. طمينه التمر تحب الدقيق اللي يكون خشين، اللي يجي في شكاير الاحمر ويجي يجي خشين. التشيشه ماشي تشيشه الخشينه، تشيشه. وكاين دقيق الرطب وكاين متوسط. حنا نديرو دقيق طمينتنا بالدقيق المتوسط، الوسط الجزائري يدير بالمتوسط. الناس سكيكدا يديروا بالرطبه، الناس سكيكدا يديروا بالدقيق الرطب. شتي ريحه الزبدة ميمي؟ احكي لهم على الزبدة. ريحه الزبدة وحلوه الترك والعسل راهي. شوفوا غير الريحة، شوفوا كيفاش تحمص، شوفوا لونه كيفاش يولي. ها هذا هو. عرفتوا علاش ما درت لكمش فيديو، درت لكم direct هكذا باش تعرفوا معانا، تتعرفوا على الطمينه الجزائرية كيفاش تجي. الاضافات قالت ياك قلتي الطمينه الاصلية ما فيها ni chocolat ni حلوة الترك، كيفاش درتي لها حلوة الترك؟ شوفوا انا قلت الاضافة اللي تزيد في الطبق التقليدي الجزائري، الاضافة اللي تزيد في قيمة الطبق وفي الذوق تاعو نضيفوها، ماشي شوكولا ولا كاكاو. شوكولا ما توليش طمينه هنا، الكاكاو في الطمينه ça va pas، قرفه، حرور نافسه، شوكولا لا لا، سميها حلوة الدقيق، حلوة السميد. نزيدوا الحاجة تاعنا اللي مولفينها حنا، ماشي شوكولا في طمينه. كيفاش نسميها طمينه وهي كاين طمينه اللوز، طمينه الفاكهة، طمينه بصح عندها طمينه تاع الشرق الجزائري يسموه طمينه. بصح باش ندير حاجة فيها شوكولا وننسبها مع الطمينه لا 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 لا. هنايا حلوة الترك من زمان زمان نديروا حلوة الترك في الطمينه مع الزبدة مع العسل، بصح تزيد لها في البنه، ما تنقصش من قيمتها، au contraire تزيد لها في القيمة تاعها. C'est vrai chocolat بنينه، بصح ما توليش بنه الطمينه، راح يتغير الشكل ويتغير الاسم. لازم هنا اللون ما يتغيرش، تقعد نفسها. راكم تشوفوا معنا هنا واش رانا نديرو. هذه قالت لك عيد ميلاد انس وليد بنتي مع المولد النبوي، بعتي له تهنئه. انس، نقول لك الله يطول في عمرك ان شاء الله ويفرح بيك امك ومانك اللي راهي تحبك وبعثت لك هذه التهنئه. نتمنى يسجلوها لك ويخبوها لك، وكي تكبر تشوفها يا انس ان شاء الله ربي يجعلك من الذرية الصالحة اللي تفيد والديها في الدنيا وفي الاخره. شوفوا ميمي تعلمت معايا الطمينه. شوفوا الطمينه هنا كيفاش تعرفوا باللي الطمينه خلاص ما يشرحها تخرج ايدامها. ها الطمينه تتخلط العسل مع الزبده. ها الطمينه ما لازمش تكون سخونة، هنا تجي باردة باردة باردة. العسل ما نسخنوش، الزبدة برك نسخنوها. اللي ما عندوش يقدر يدير مارغرين وحلوه الترك، اللي ما يقدرش على الزبدة يدير مارغرين وحلوه الترك. حلوة الترك حتزيد تطلع لك في الذوق، تقدري تشري l'extrait تاع الزبدة تزيديه تضيفيه لهاد الذوق. مثلا كاين les extraits، جيبي une dose وخدمي بها. خلطي ميمي. شوفوا هنايا نبداو نزيدو في الدقيق اللي كنا حمصناه. الدقيق هنا الطمينه، باش كاين اللي يحب الطمينه مثلا باش يقطعها بالموس، نشفوها شوية. والطمينه باش نقطعوها بالموس لازم نبيتوها. طمينه تاع الموس تاع المقروطه تاع الزمان اللي تنسات، يعني ديك الطمينه راحت. كانوا يديروها في العراس هذيك، كانوا بكري يديروها في العراس تاع السابع تاع الحزام تاع العروسة. تندار في السابع تاع، ايوا في السابع تاع المزيود. كانت مامتي تجيبها لي، والناس اللي كانوا يذوقوها يقولوا هاد الطمينه différente. علاه؟ كنديرها لي بالعسل الحر والزبده الحرة. طمينه ما تجيش بالمارغرين، طمينه ماذا بيها يا لو كان ديروا لها زوج مغارف عسل حر، زوج مغارف عسل حر تعطيكم الذوق الاصلي تاع الطمينه. فهمتوني؟ شوفوا هنايا هذه وحده قالت زعما اللباس انا راني نلبسو يكبر، يعني بنتي اللباس اللي تلبسو. قولي لها الفكرة اللي حنا حابين نوصلوها من هذه كي نلبسو انا ويا كيف كيف. شوفوا الفكرة من انه حنايا كي نلبسو هكذا انا وبنتي كيف كيف، واللبسه اللي لبستها ماشي تكبر. انا بنتي لبستها اصلا، لبستها هي باش تلبس بونطالون، تلبس فوقو gilet، تلبس لباسها ما عندهاش علاقة مع هذيك تاع les adolescents وتلبس لي هذاك هنا وتلبس. انا بنتي لبستها تلبس لبسه عادية، تحب الكلاسيك بزاف، تحب le classique ولا sport يكون مستور، ولا تحب sport مثلا. هذه زعما كومونتات على هاد الجبة، قالت لي هذيك تباني كبيرة ما كنتش تباني زعما صغيرة، فهمتي؟ ماذا بينا تبان كبيرة. حنا هي انا وياها نلبسو كيف كيف باش نبينوا لكم باللي كي تكون مراة كبيرة ماشي تدفني روحك تولي تقولي انا ما نقدرش نلبس هذه وهذه. هي لازمك تلبسي وتعيشي حياتك كيما يلزم. خاطر كاين بزاف سيدات، نشوفوا هنايا اللي يجي. شوفوا كاين بزاف سيدات، انا مثلا انا طول عمري نحب روحي coquette، كل يوم لابسه، كل يوم مسقمه، كل يوم شعري ممشوط، كل يوم كل يوم كل حاجة في بلاصتها. ياك دركا اللي تكون هكذا ما تقدرش تعيش بطريقة واحدة اخرى. بنتي كيف كيف la même chose نعلم فيها باش تكون toujours coquette. والجبه ما عندهاش عمر، الجبة ما عندهاش عمر، البسي الجبة في الدار. بكري كانوا البنات ما يلبسوش الجبة، au contraire هاد الجبة علاش ما عجباتكش؟ فاش ما عجباتكش؟ شوفي هاد الجبة كيفاش دايرة، عريضة شابه، تقدر تلبسها à tout âge. راهو المشكل هادي جبه بزاف شابه تسوى 700,000 يا ma chérie. شوفوا الطمينه، شوف تجي هكذايا، هاي هكذا تجي الطمينه، شفتوها؟ هاي الطمينه ما نشفهاش، ما تنشفوهاش الطمينه باش تجيكم شابه تاع السنيوه. ولا حبيتو تقطعوها في وقتها نشفوها شوية على هكذا. الطمينه بزاف اللي يقول لك تشرب، ماشي الطمينه اللي تشرب السوائل اللي فيها، الا كنتو درتو لها حليب ولا تشرب اللبن اللي راهو فيها، ما تشربش الزبدة والعسل على خاطر راهي محمصه. الحاجة اللي تصرا تجمد، الزبدة تجمد، كل حاجة تجمد باش تساعدكم باش تقطعوها. وهي تشرب، بصح ما تشربش بزاف، تشرب السوائل اللي فيها، كيما زعما شنو عيطولو؟ دوقي ميمي. اللبن اللي يكون في اللبن اللي في الزبدة تشربوا الطمينه، فهمتوا؟ بسم الله. شوفوا ديك الزين وديك الطمينه وديك الريحة، يانا ويانا. واللي عندهم الزبدة تاع البقرة تاع اللبان، هذينا الزبدة تاع اللي تتباع، زبدة تاع ال paquet، بصح اللي يحبوا الزبدة هذيك تاع اللبان تجي بن من هذه. نوعية الزبدة حيوانية باش تجيك بنينه. ايوه، المهم تكون زبدة حيوانية باش تجي الطمينه بزاف بنينه. شوفوا هنايا، دوقي قولي لي. Alors عمري انتيا هذه وانا عمرت هذه، دوك نروحوا للقرفه. بنينه سرقتها، داتها وراحت. يعني بنتي اكوله كرش كبيرة ولات. نجيب شوية زبدة نحطها هكذا، تشوفوا، نحط شوية زبدة، غير شوية، شوف، نحط شوية زبدة هنايا. درتو لي الحماس نوض نحمص في الطمينه مباشر من كندا. الله يبارك، ربي يحفظك مدام، وديري الطمينه ودعي لي. على بالي في كندا الزبدة برك اللي دايرة حاله، la margarine عندهم غالية على الزبدة، ايه ولا لا؟ لا madame، c'est vrai ou pas؟ شوفوا هنايا راح ندير ديكور، هذا الديكور المعروف هذا تاع الدويره هذه. هذه قالت لك فورتوه ولا حمصتوه؟ هذا وين جيت؟ لا لا، انا ما نفورش سيدتي المحترمة، انا ما نفورش الطمينه. الطمينه من الاحسن تخليوها شوية قبل ما ديروا لها الديكور، من الاحسن تخليوها وقت حتى تشد وتنشف شوية. ميمي روحي شدي لنا la cam، قلبيها غير باش يشوفوا كيفاش راني ندير. حاجة سهلة تاع زمان، تقدري تقلبيه تمنا. شوفوا ها، هذا مكان الكاس حكمته ودرت، هذا اسهل ديكور. كنت عطيت لكم بزاف ديكورات، وجيبوا les dragées تحبوا تحطوهم هنا، تحبوا تحطوا حبه pistache، هاد les motifs تاع المولود، يعني نتوما حرين. نقلبو هكذايا باش الانسان كي يقرا بالعكس هكا. دي قالت لك انا تان في امريكا راني درت القلب وراني نحمص في الطمينه. الله الله على بنات بلادي، الله يبارك عليكم، مناسباتكم ان شاء الله ربي معاكم فيها. اتلموا، حبوا بعضاكم. انا شفت الناس في الغربة متحبين بزاف، ويعرفوا قيمة التراث وقيمه الاطباق التقليدية الجزائرية. C'est bon دور، c'est bon خلاص. كيما راكم تشوفوا الطمينه هذه الاولى، هاي شوفوا لي داك الزين، الله الله. واش نديروا لها في الوسط ميمي؟ نديروا لها une fleur ولا عندنا les fleurs؟ ما كاش. دوك عمري هذه باش نزيد ندير لها، وطاني ندوق. شوفوا انا ندوق بهذه، بنينه بنينه، ندوق بهذه. هذه عجباتك؟ ماشي كاع بنينه. العسل الحر وزبده حره، حوت الترك. ماشي بنينه، ماشي بنينه. تهبل بالبنه، تهبل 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 بالبنه. صرفوا على رواحكم غير شوية دراهم وديروها ليكم ولا لحبابكم. ماشي لازم ديري une assiette تاع طمينه، اصلا طمينه ماشي اللي تتكل. طمينه زوج مغارف. لا لا ميمي، ولا غير كاين اللي يحبوها. كيفاش ياكلوها؟ كاين assiette طمينه. هادي واش ديري لها ديكور؟ نديرو لها هذيك la fleur تاع بكري اللي كنت نديرها، كنا كي نديروها في دارنا يسقسونا كامل الناس كيفاش درناها، كنديرها خالتك جميلة بكري. شوفوا ناخذوا هادوما، شوفي اذا عندنا هادوك les boules argentées ما نحبهمش، يابسين. ايه c'est vrai ما فيهم حتى بنه. شوفوا نديروا هادو. زبدة حيوانية. شوفوا درت بهذا، شوفوا ندير هنايا واحدة. الزبدة ماشي المارغرين. روحي شري الزبدة مكتوب فيها زبدة. تقدروا تحطوا قباله هنايا هكذايا وديروا، تحطوا تحبوا ديروها tout autour بهذا. كنت رايحة نفورها. لا ما تفوريش. شوفوا ها تحكموا هكذايا. شوفوا ميمي روحي جيبيهم يشوفوا. راح ندوق كامل جواريني هنا في سان فرانسيسكو، امريكيون. شكرا يا سفيرة الجزائر، شكرا يا سفيرة الجزائر. شوفوا كل وحدة فينا كجزائرية تقدر تكون سفيرة للجزائر. هبطت لكم فيديو راهو لتحت، راني هبطت لكم فيديو على الفيسبوك، تقدروا تدخلوا تشوفوا اليوتيوب اللي كنت درت فيه جولة في فيلادلفيا وذوقت الاجانب في فيلادلفيا وعجبتهم الحلويات التقليدية الجزائرية، وكثرة عجبهم مقروط اللوز الجزائري. شوفوا ها هكذا، ومن بعد ندير بوليقات. شوفوا قرصة، القرصه هذه هاي قرصة، ونمشي ها الورقة. شفتوا؟ نقول لكم الجزائريات اللي يفتخروا بتراثنا وتقاليدنا الجزائرية، نقول لكم شابو، على خاطر كاين بزاف ناس اللي خلاو تراثنا يروح غير هكذاك برك، ما يحكوش عليه، ما يعرفوش به مع الاسف، ولا بالك هما هذاك هو عرفهم، ما يعرفوش بزاف على هذيك اللي ما يمدوش بزاف. وهذه هي الطمينه تاعنا اليوم. عطينا فاش نحطوا ميمي. اذا كان عندكم الاكولين في المنزل واش ديروا لهم؟ انا عجبتني هنا. اذا كان عندكم الناس اللي تاكل وما تخممش على واحد اخر، جيبوا هادوما الصغيورين اللي يحكم المغرفه وما يحبسش، يلا يلا ما يولموش مع الناس. عطينا مغرفه وصلي هذيك. قراينا شوية les commentaires ميمي. حلوتنا حنا الجزائريات فخامة، والله افخم حلوة في العالم. كي تشوفوا الناس كيفاش يشوفوا حلوياتنا، يشوفوا كيفاش يشوفوا حطتنا، اللي بعض الناس شوهونا الحطه تاعنا، يعني هما جزائريات malheureusement رجعوا الجزائر فقيرة، رجعوا المطبخ الجزائري فقير malheureusement. حنايا باسم التقليدي ونقولها ونعاودها، فيقوا يا جزائريات، قدموا القعدات الجزائرية. بكري امهاتنا كانوا يقدموا الاكل في تبسي عشاوات، تبسي عشاوات يعمروه الى رشته ولا كسكس ولا متوم، يحطوا في هذوك les assiettes الكبار. شوفوا روحوا شوفوا les assiettes اللي كانوا يقدموا فيهم الماكلة، قدمناهم. روحوا عند مانكم، ما كاينش مان ما عندهاش دوك les assiettes، ما كاينش جده ما عندهاش هذيك l'assiette الكبيرة. شوفوا ديروا لهم هنا كل واحد باسمو. ميمي نسينا تاع ما درناش تاع المولد. عطينا تشوفي الصفايه، بس نروح نجيب الصفايه ونجي. بصح وين ديريها؟ نحط تبسي. روحي جيبي لنا واحد في ال corbeille، جبتو من تحت. صغير ولا كبير؟ واش قلت لك نجيب؟ فكريني. الصفايه. سبحان الله دوك جبتها. جبتها حطيتها sur le plan de travail ونسيتها. هاي ندلوها شوية بكميشه جوز، ولا عندكم لوز محمص، اي حاجة محمصه تقدروا تحطوها في المكسرات، ماشي اي حاجة محمصه. تما تفرغيهم؟ ما على باليش، وقيلا نفرغهم بس نعطيو لهم الفكرة. شوفوا كي يكونوا عندكم الغاشي في الدار، الاكولين. Surtout الدراري الصغار تاني. ايوا، اللي يحكم المغرفه وما يحبسش، ديروا لهم هكذايا. معليش، حتى ولي عندكم les sous-plats، les sous-tasses. Sous-tasses. Les sous-tasses، ديروا لهم فيهم صغيورين، كل واحد طمينته باسمه. ما ديروش طمينه كبيرة ويبداو الله الله رايحين داخلين خارجين فيها. Surtout الطفل الصغير كي ياكل فيها هادي يحس روحو كلا بزاف. ايوه، الطفل الصغير كي تعطي له هذيك شغل يحس روحو كلا مليح وكلا بزاف. ميمي، جيبي تشوفي la cam باش، اصبري دقيقة نكملو، نكملها قبل نبلاطيها مليح ومن بعد جوزي عليهم وحطي لنا هذاك تاع، يا الله يا كريم يا فتاح يا عليم يا رزاق. الصغير ولا في الكبير تجي؟ في الكبير تجي راه. شوف، ناس زمان يحكموا الطمينه هكذا. الطمينه هاي ليكم، الطمينه تجي طمينه. تجي فيها الكبير. تجي فيها الكبير. اي، من قبيل كنت عبرت الاخرين. هذا كاع راكم شاريين وشريتوه العام اللي فات ولا العام اللي فات، العام اللي قبله، كاع راهو عندكم، ما تلقاوش sur le marché normalement. درك شوف واش نقول لكم، البنه اللي ما تتنساش. هذيك قرفه. شوف، تحكموا القرفه، تلصقوه شوية هكا باش ما تتخرج لكمش القرفه منا ومنا، وتبداو ها سي شوف ها، طمينه بلا زبدة وعسل ماشي طمينه. ما نديرهاش كاع، ما نديرهاش وما نديرش طمينه. نحطو حبيبات تاع الجوز par exemple، نديرو هنايا حبيبات تاع الجوز، زوج حبيبات تاع les dragées. شوفوا، هذه ما عجبتنيش هنا parce que l'assiette صغيره، نحطوها هنا معليش. هنايا نحطو quelques pièces، ما نكثروش parce que déjà عندنا ديكور. نحطوها هكذا هكذا. مناسبة بزاف مليحة، مناسبة اللي نتفكروا بها، ماشي احنا ماناش ناسين رسولنا الكريم عليه افضل الصلوات والسلام، نتفكروا السيرة النبوية طبعا بهذه المناسبه. Surtout دراري صغار. كترا كترا دراري صغار. هاد القرفه ما نرموهاش، نعاودو نرجعوها ها هكذا. تحبوا الجوز، حبيبات جوز هكذا من الفوق، يعني هنايا ديكور كيما حبيتو كيما بغيتو ديرو، كيما بغيتي ديري. واش يقولوا les commentaires؟ هادي راهي دايرة حاله الزبده، اللي قلت لهم صرفوا شوية باش تاكلوا حاجة بنينه. ايه. قالت لك même بالمارغرين عادية وعسل عادي تجي بنينه. الاصل انا اليوم شوفي، انا اليوم هذه بالزبده الحرة تقدري تاكليها، بالمارغرين تحسي هنا الحلق تاعك يحرق. شوفوا، سمعوا مليح، كي ديري بالزبده، الزبدة تتباع بالميزان، تقدري تشري حق 20,000 ولي تروحي تشري 18,000 ولا ما عرفتش شحال دير la margarine، تروحي تشري حق 20,000 زبدة وديري شوية وكولوا واستبنوا، كولوا واستبنوا، وما ديريش quantité كبيرة بالمارغرين. راح ديري طمينه تاع مولد نبوي ماشي تاع نفاس ولا. هذه ليك نتيا، حاجة لكرشك، حاجة ليك، حاجة تستبنيها تقعد لك في الذاكره. شوفوا الطمينه تاعي، الطمينه تاعي من زمان. انا كي كنت قبل ما ندير les réseaux sociaux، قبل ما ندخل التلفزيون، قبل ما ندير اي حاجه، طمينه تاع نفاسي، طمينه تاع دارنا يتماثلوا بيها، يتماثلوا بيها على خاطر بالزبده الحره، وبكري كانت غير بالزبده الحرة بالعسل الحر. اللي قالت لك بنتي قلعت بالبكاء على الطمينه. يا عمري، ربي يحفظها لك. شوفوا شوفوا، انا عبد الجليل كي زادت عندي ميمي، نحكي لكم هذه وتضحكوا معايا شويه. واحد النهار، ما باليش لا حكيتها لكم ولا لا لا، واحد النهار ناضلي: ماما طمينو، ماما طمينو، ماما. كان عنده 4 سنين. ماما طمينو، طمينة نفاس قعدت 6 شهور يا تدور ولا 4 شهور ولا، يا ماما طمينه، يا ماما طمينه. خلاص خلاص كلش خلاص، العسل خلاص، الزبده، قعد السمن. كان عندي باطا تاع السمن، السمن العادي normal، ما هو دهن ما والو، السمن العادي. جا لي: يا ماما عطيني شوية ديري لي الطمينه، عندي غير دقيق محمص هكذا، دقيق محمص وعندي السمن والسكر glace. قلت له يا وليدي خلاصت وخلاص. جبت وليدي عبد الجليل، شوف هذه اخر طمينه تحوس عليها. درت له ماشي كيما الطمينه اللي مالف ياكلها، ال sucre glace، السمن، ودرته له بالدقيق. وليدي ماشي طمينو، ماشي هذا طمينو. من هذاك قلت له هذا واش كاين طمينه. من ذاك النهار ما زادش حوس على الطمينه، على خاطر c'est pas la même طمينه، طمينه l'algérienne اللي تجيب الطبع والشان بالزبده. نتوما اللي راكم تجيو تهضروا تقولوا لا لا تجيب المارغرين، انت في دارك ديريها بالمارغرين، لكن في les réseaux sociaux احنا اليوم واش تشاهد فينا العالم، انا اليوم وصفاتي راهي تكون كاين اي شخص يعني من اي دولة عربية راهو يطلع يطلع يطلع، نخرج له انا طمينه بالعسل والزبده الحرة ونزيدوا لها حاجة تزيد لها في الذوق والقيمه، هي حلوة الترك. انا اليوم استعملت هديه تاع افتح يا سمسم تاع سيد الشيخ اللي تلقاوها في شراقه. شوفوا هنايا عندكم هذه اللي خدمت بها. تخيلوا معايا عندكم قاعدة تشريو هاد le pack، هاد la coffret اللي تقدروا تهديوها ولا ديروها في طابلتكم نهار المولود باش ما تعياوش، ما تنوضيش تعجني. même هكذا بلا ما ديروها في des assiettes ما والو، la boîte شابه. هاي ليكم، هاو ليكم الجلجلان، تحطوا قاعدة شابه ها هكذا. les assiettes هادو هاي ليكم، هادو تفرغوا هادي تاع الماكلة. الله الله، هذا وشنو تصدقوا؟ ابنيهم. شوف هاي ليكم مقطعه وكلش، شوف قاسمينها وكلش. ها تحطوا quelques pièces، روحي وري لهم. هذه قالت لك est-ce que كاين في عنابه؟ لا لا، يديروا لكم توصيل. هي كاينه la livraison. تخلصي التوصيل مدام، ولا تحبي تبعتي اي واحد ولا خلصي التوصيل مدام، حاجة بزاف top، surtout الجلجلان واجد ومحمص. هذه قالت لك تجي تعيف بال margarine، jamais ناكلها. هذه هي الهضرة، ما تجيش بنينه، تجي تلصق هنا في اللها. كاين عندي واحد la recette درتها لكم بالنسبة للناس اللي كانوا margarine margarine، درت لكم فيها التمر باش تولي بنينه. وهذه الوصفة تاع التمر كانت عطاتها لي خالتي باهيه، بصح هي ديرها بالزبده، انا درتها لكم بالمارغرين للناس اللي يحبوا يديروا بالمارغرين وزدنا لها التمر. OK، دوك غير ندير live، نكمل le live هذا، نحط لكم les numéros téléphone تاع سيد الشيخ، افتح يا سمسم تاع حلوة الترك سيد الشيخ، ورايحين توصل لكم حتى لعندكم. شوفوا هاي لكم طابله وانتم درتوها، هاي شوية مكسرات، شوية pistache، شوية ميمي. روحي انت تعرفي تحطي، روحي جوزي لهم هنا وشوفوا القعدة. الله الله، في سهره من سهرات رمضان. رمضان جبت لكم رمضان، سهرة من سهرات المولد النبوي الشريف. روحي جيب، شوف هاي ليكم الطمينه اللي درناها، روحي منا حبس ال live. انا connexion عندي ما. شوفوا شوفوا لي داك الزين، الله الله. المقروط وريو لبناتكم كيفاش يجي المحيبس تاع المقروط تاع العروسة. شوفوا هذاك الديكور الساهل البسيط، وشوفوا لي هاد القريوش. الله الله، تشوفوا لا غير ندوق لكم حبيبه قريوش. دقتو؟ لا لا مازال ما دقتوش. شوفوا عندهم القريوش وعندهم البليغات بنان هايلين. شوفوا مقرمش، الله الله. شوف وديك التعسيل، شوفوا شوفوا التعسيله لداخل، شوف كيما يحب الخاطر. شوف ها ومقرمش مقرمش. C'est bon. C'est bon. وحطوا ديك القعدة الجزائرية. الله الله، هذا مرش، هادو شمع. قالك وقتاش المولود؟ est-ce que ليلة الحد يديروا العشاء ولا الاثنين ولا ثلاثة؟ هو الاثنين le 12. صافي ديروا نهار الحد العشاء، نهار الحد، والسهره تاعو نهار الحد. وهادو ما ديروهم في السهرة، والصباح تصبح ديك الطمينه الله الله شاربه، واللي يحبوها سخونة وجديها في الليل، وجدي كلش، حطي الزبدة، حطي كلش، حطيهم de côté. الصباح كي تنوضي غير تجوزي لها، غير ذوبي الزبدة وذوبيها كيما درنا، وديريها تمتم باش ياكلوها طرية ماشي سخونة. الطمينه سخونة هي اللي توجع. بزاف ناس اللي ما يعرفوهاش. هذه هي الفكره، المعلومة هذه. شهيناكم في الجنة انا وميمي بنتي. نقول لكم تجربوا طريقه خديجة جكون ونشروا ثقافة الأكل الجزائري باسم الجزائر، بأصلها وبطريقتها الصحيحة. ولا أضفت أي حاجة قولوا بلي أضفت. أنا اليوم هذه الإضافة كنت ضفتها في التلفزيون الجزائري في حصة صباح الخير، هاد حلوة الترك. الناس اللي يتشفاو عليا ويتبعوني على التلفزيون الجزائري، هذه الإضافة كنت أضفتها في التلفزيون الجزائري، حلوة الترك في صباحيات. كنت زدت هذا حلوة الترك ودرت كيفاش ما نسخنوش العسل وكيفاش باش نديرو. هذه راهي عندها من 2007، 2010، 2000، يعني في هذوك السنوات اللي كنت في التلفزيون الجزائري كنت قدمت هذه الوصفه. وصفات بزاف اللي راني درتهم ومازلت نعاود لكم فيهم هكذا باش تستفادوا كامل. اقراي لي شويه. هذه قالت لك الطمينه avec حلوة الترك c'est pas bon، mais bon، ça dépend la qualité تاع حلوة الترك اللي درتيها. كاينه حلوة الترك اللي تجي هي مره. ça dépend حلوة الترك اللي تستعمليها، oui. des fois حلوة الترك تجي مرة و des fois تجي ديك اللي مزججه، شغل تجي مقرمشه. ايوا، واذا نتيا رحتي درتي لي زوج كيلات تاع كيله تاع حلوة الترك وكيله تاع العسل وكيله تاع الزبده، c'est normal ما تجيكش مليحه. انا درت نص كاس تاع حلوة الترك، نص كاس تاع العسيله وكاس تاع الزبده. ولا انت رحتي هردتيها، c'est normal ما تجيكش مليحه. ولا درتيها حلوة الترك برك، ما تجيكش مليحه. شوفوا حلوة الترك هذه، شوفوا لي la texture تاعها تفهموا. شوفوا، انا هاد حلوة الترك نحبها depuis des années. كان راجلي جاب لي واحد ال boîte تاع حلوة الترك، ça fait longtemps اللي جابها لي. attention، شوفوا هنايا، هذه حلوة الترك اللي تتكل نفسها هي هذه. شوفوا معايا، عطيني تشوفي هذاك. دقيقه. شوفوا، هذه تجي جارية عليها. دقيقه. شوفوا هنايا، راني اللي نستعملها نغسلها. على بالكم علاه؟ الدار مغلوقه ونخاف كاش بعاعش، كاش فيران، كاش، على بالكم بلي حاجه، اي حاجة تعفس فوق المواعن، اللي نمسها نغسلها. شوفوا، نقيها. شوفوا لي la texture تاعها. عطيني تبسي، عطيني هادوك. شوف، ما تجيش هذيك حلوة الترك المزججه هذيك القديمه. ها شوف، اذا شفيتو، هذه هي اللي كنت درت لكم بها البنية وانا وحشيتها لداخل. شوفوها، شفتوها؟ la texture تاعها بزاف شابه. هذه هي القعدة تاع المولد. راح نحاول نزيد ندير لكم وصفات تاع طمينه واحد اخرين. علاش ندير لكم طمينه هكذا؟ باش تستفادوا اكثر، باش نعطيكم معلومات اكثر، باش نخليو لولادنا وبناتنا ونسوقوا لثقافة الاكل الجزائري. هذه قالت لكم تجوزوه بالصحة ولا هنا. هذه قالت لك زعما نروح نشري، ما كانتش راح دير المولد، وقالت لك شهيتيني نروح نشري حاجات هكا صغار ونفرح وليداتي. فرحيهم باش يعرفوا سيره شوية نبويه. شموع، شوية نوالت هكذا، وتحكي لهم على سيره نبويه. كاين تاني في la télévision يديروا قصص، يديروا كاين في الانسان هادو ما ماهمش راح يديرهم. مانيش عارفه انايا باش يفكر، باش يخلي الدراري يبحثوا، يفهموا، يعرفوا المناسبه. يعني المناسبة كاينه المناسبه، تربينا عليها وكبرنا عليها، ولازم نتفكروا السيرة النبوية كل عام. غدوه نروح نشري ان شاء الله. فرحيهم. نحبك ونحب وصفاتك. ربيعة منصور، اهلا بك يا ربيعه. روعاتك، merci beaucoup يا ليندا. ليندا، ربي يبارك فيك، يبارك فيك يا عقيله. هذه قالت السلام لك عليكم طمينه ورحمة الله وبركاته. سكيكديه، سميد رطب والسكر ناعم، زبده، والان عندنا نحطوا لها حلوة الترك وكاوكاو مرحي رقيق. حوالي فنجان برك، تخليها طرية وما تكثريش السميد. ايوه، تجي طرية ومن بعد ديريها في الصحن. وبكري كانوا يقطعوها مقروطه. كاينت عندي واحد السيدة نعرفها تجي من الحروش، كانت تجي لمالين راجلي، نسيت واش يعيطوا لها، زغده واقيلا، نسيت اسمها. كانت تجي عند ma belle-sœur، هي فاميليا تاعهم، la famille تاعهم، كانت تجي من الحروش. الحروش قريبه وقيله سكيكدا ولا سكيكدا الحروش، قولوا لي سكيكدا ولا الحروش. وهي من سكيكدا، كانت تجيب هذيك الطمينه وتجيب زوج، تجيب تاع التمر وحدها. تلاقيت معاها deux fois انا، تاع التمر وحدها وتجيب تاع السكر glace هذه وحدها. نقول لكم حاجه، انا هذيك اول مرة نذوقها، ما نعرفهاش كنت، parce que حنا في الوسط ما كناش كيما اليوم، راهم les réseaux sociaux مفتوحين وراهي الدنيا كاع مفتوحة على الجزائر، كاع راهي مفتوحة على بعض. علاش نقول لكم وصفاتنا دين في رقبتنا. مادام زدتوا لها الكاوكاو وزاد فيها، وزدتوا لها حلوة الترك وزادت فيها، بالك تخسروها بالشيكولا، راح تتبدل كاع البنه، تولي غير شوكولا. بيناتنا الشوكولا كي نزيدوها لاي حلوه، مثلا ديري sablé blanc ديروا له شوكولا، كيفاش راح يولي؟ كيفاش راح يولي؟ يولي غير شوكولا. ولا راني غلطه؟ même سميد وشوكولا ما يتلاقاوش. لا لا، يتلاقاو، يجي بنين. هكا في طمينه بالزبده. عطينا نجربوه. هيا استنى، ولا غير قعدوا معايا، عطينا شوية pâte à tartiner. شوكولا. Pâte à tartiner chocolat. عندنا la pâte à tartiner chocolat. هايك. لكن تفقوا لي هذه نخدم بها. افتح يا سمسم ابوابك نحن الاطفال. كي نقول افتح يا سمسم تفكر واحد السلسله، روحوا تلقاوها على اليوتيوب. نتوما اللي ما كنتش abonnés عندي في اليوتيوب، نقول لكم انا غير اليوتيوب اللي نسترزق منه، نقول لكم كونوا معايا، وقفوا معايا. طاحت المغرفه تاع ال chocolat à tartiner. قلت لكم وقفوا معايا، انا حتى واحد ما راه يعطيني دراهم، يعني انا الفيسبوك ما نخلصش منه. نقول لكم روحوا عاونوني على اليوتيوب. قلت لكم ماذا بكم تعاونوني ب abonner، مشاهده فيديوهاتي على قناة في اليوتيوب، هكذا باش تعاونوني باش نقدر نطيب لكم ونحط لكم وندير لكم. طمينه تاع سكيكدا وحدها بسيسه القمح ولا ربي يحفظكم بعضاكم، يعطيك الصحة ديما top، ربي يحفظكم بعضاكم، merci beaucoup. القمح ولا اروع. شوفوا انايا ذقت بزاف وصفات، والجزائر مادام tellement كبيرة، مازال ما كملتش وصفات الجزائر بلادي، وكاين وصفات قيمة وشابه وهايله. شوفوا هنايا واش نروحوا نديروا، نجربوا هذه نحطها هنا. وين نحطها هذه يا ميمي؟ هادو ما تسمى هادو زوج، كيفاش ندير؟ شنو باش ندير؟ علاش خلاص دقيق؟ لا لا ما خلاصش. شوفوا هنايا، شوفوا معايا، ناخذ شوية تاع الدقيق، ها دوق قدامكم ونشوف واش كاين. شكون هذه واش داير؟ تقدري تعاودي واش درتي في الطمينه. راهي سيرين طايحة bloc bloc bloc. واش يدخل؟ هذه قالت لك انا وحدي ونحتفل به، هذه قالت لها بدون عائلة ما يحلى والو. وراهي الزبدة، شوفوا الزبدة، نحطوا له شوية زبدة هكا كيما راهي، ها نزيد له شوية تاع الزبدة. العسل الحر يخلص لنا منا للاخر. هذه قالت لك انا درت لها القطايف كاضافه وعجبتني. قطايف ما يضروش، العكس يزيدوا لها القرميشه القطايف. قطايف neutre، ماهمش gaufrette حلو كيما اللي راهم يديروا لها ال gaufrette، ماهمش بيسكوي اللي يجي مقرمش اللي يضر. القطايف ما يضروش مادام. شوفوا انا مع واش نقولوا، انا avec واش يسموه، انايا راني مع revisiter les produits، راني مع les produits revisités. علاه؟ لو كان ما نزيدوش وما نطوروش ما نتطوروش. بصح ماشي انايا ندير طمينه بالشيكولا مثلا، ماشي طمينه بالشيكولا، حنجرب ونقول لكم رايي بكل صراحة، est-ce que فيها بنت الطمينه ولا لا؟ لا وراهي طمينه هنا. بنيون بنيون بسميد. خطا، ما عندها لا علاقة مع الطمينه. حاجة شيكولا مقرمشه، درت لها الزبدة ودرت لها العسل، درت لها شيكولا. اصلا الزبدة شي غطات شابة. هذيك الشوكولا ولات حلوة بزاف، ما قلت لك ما يتوالموش. خطا فادح، طمينه بشيكولا. تفضلي مدام ميمي، بالك تجربوها، ما عندها حتى معنى. تجي ميدمه بزاف. شوفوا هاد les réseaux sociaux ولا في اي مكان باش نديرو، باش مثلا نجيبو une recette نديروها، ماشي نديرو n'importe quoi ولا عندي sponsor تاع الشوكولا ندير الشوكولا وخلاص. لا لا، الشوكولا عندها بلاصتها، عندها الحلويات اللي تجي فيهم. مسكوتشو نهبلها بالشيكولا، مسكوتشو sablé، gâteau sec، gâteau sec، ما على باليش انا، gâteau traditionnel بالجوز نزيد له chocolat comme fourrage، un gâteau مثلا gâteau aux amandes نزيد له chocolat comme fourrage pour باش نعطي لها ذوق بنين في الجوز ولا في البندق ولا، بصح ماشي ماذا بيا ما يكونش في اللوز، ما يكونش في مقروط اللوز، ما يكونش، mais يكون في الحلويات اللي بالجوز. مثلا كي نفتح لداخل نلقى surprise شابه séparée على la pâte. راني قلت لكم انا مع le produit revisité. ما شاء الله عليك اروع شيف، شكرا لك، ربي يحفظك سيداتي. هذه بالشان والطبع كيما تربينا. يعطيك الصحة. نفرح كي نشوفك دايما نتذكر البيت العائلي ديالي معاك. والله شوفوا انايا عشت مع ناس كبار، انا صغيرة مانيش كبيرة، انا ما عنديش 60 سنة في عمري، ما عنديش ذكرياتي. انا عشت مع ناس كبيرة في العمر، تربيت في حجر جداتي، تربيت عند عمتي، تربيت عند خالتي، تربيت عند خالاتي يجيونا للدار. مثلا انا خالاتي كي يجيو للدار، انا كي نروح ضيفه نروح لخالتي. مثلا الوقت اللي كنت انا نسجل فيه الاحداث اللي تصرى، الماكلات اللي تتحط، هذاك الوقت انا كنت نروح لخالاتي، نروح لعماتي، نروح حتى وما كناش يعني نطولوا عند خالاتي ولا، بصح كي تجي مناسبة نروحوا. هذاك الوقت انا اكتسبت فيه هاد المعلومات اللي كانت زمان تبان عادية، بصح اليوم انا كي دخلت لهذا المجال لقيتها معلومات قيمة في حياتي المهنية اللي تفيد المطبخ الجزائري والتقاليد الجزائرية. اسم القناة خديجة جكون، سواء بالعربية ولا بالفرنسي تخرج لك. هذه قالت لي انا نحب، شوفوا البغرير، لا لا شوفوا اروحوا نوري لكم واحد الحاجة. البغرير اللي كنت درتها لكم la dernière fois، درت لكم بغرير، هذاك البغرير درته لكم revisité، خديته من المطبخ الجيجلي ودرته بطريقة moderne، modernisée، revisitée. فيه البيض، البغرير فيه غير الماء والدقيق والخميره. انا درت البغرير زدت له البيض على الطريقة الجيجليه، زدت له الزيت على الطريقة الجيجليه، زدت له الحليب كمحسن. ايوا زدت له الحليب كمحسن وكذوق، وزدت له زيدي تفكري الخميره الكيميائية باش تعطي له خفه وتزيد له الثقوب، وخميره الخبز العادية. وحاجه top يعني كي ديروها لولادكم ولا ديروها ليكم راح تنجحوا فيها من المرة الاولى. علاش من المرة الاولى؟ على خاطر حاجة مدروسة والحاجة اللي فيها كاع يخفوها. انا لقيت بزاف les commentaires في هذاك الفيديو اللي يقولوا لي هذا بانكيك، ايه هذاك pancake algérien، oui un pancake متقوب. انا بالنسبة ليا هذاك حاجة مليحة مغذيه للانسان. ميمي شدي لي هذا ولا شوفوا معايا هاد الطمينه، الله الله، شوفوها كيفاش شدت روحها بلا ما دير هذيك الطبقة تاع الزبدة من الفوق تلعب العيب. ها شدت روحها الطمينه، c'est bon شدت روحها، ما جاتش هذه ماشي شربت هنا، ما شربتش الطمينه. ها الزبدة تجمد، تجمد. ايوا نفهمكم حاجة، هنا الطمينه نقسموها غابسني نقسمها، حابة نمد منها. تمدي هذه ولا واش تمدي؟ اسمعي تشوفي، مدوها له زوج وهذيك ناكلوها حنا، حبي الزبدة والعسل. شوفوا دوك تذوقوا معايا، ذوقوا هذه وشوفوا كيفاش نحكموها كي تتقطع كيفاش. هذه طمينه شتوها مع الاول كانت جارية. ماشي تشرب كيما راهم يقولوا في les vidéos. طمينه ما تشربش، طمينه تجمد. شوف طمينه كيفاش تجمد. ها شوف هذه هنا طمينه راهي جامده، شوفوا البريق تاعها. ما هو موضوع اليوم؟ درنا طمينه. ها درنا une recette تاع طمينه. ها شفتوا، ها طمينه هنا راهي جامدة ماشي شربت. هنا الطمينه لو كانت تشرب تولي حجره. وهنا هذه الطريقة مع العسل والزبده، طمينه مهما تنشفوها ما توليش حجره. الحجرة اللي تولي اللي طيبوا لها ال sirop، طمينه اللي طيبوا لها طريقه تاع اللي طيبوا لها العسيله وما تعرفولهاش، هذيك تجيكم حجره يابسة. واللي سخنوا لها العسل ثاني تيبس لهم. وكي تسخنوا العسل كي تغلوه ييبس، يجمد العسل، يجمد. كي ديروا العسل هذاك تغلوه وتزيدوا له الزبدة وتذوب هذيك الزبدة وتزيدوه للطمينه تولي حطبه، تولي حطبه. eh ben ديروا العسل الحر من البواطه تاعنا. عندي هذا تاع تشينا، هذا تاع تشينا، شوفوا لونه كيفاش جاي transparent، يعني اللي نحلم رحيق تاع تشينا. واش نقول لكم؟ انا نقول لكم الحمد لله كي راكم بخير، ان شاء الله نتلاقاو بخير وتكونوا دائما بخير. نتمنى المناسبة هذه تلم شمل كامل الناس، الحباب، العائلات. وكي توجدوا طمينه هكذا ذوقوا بها احبابكم وناسكم وعائلاتكم، على خاطر تقعد غير المودة والرحمة بيناتنا، حاجة ما تقعد وحاجه ما تدوم، ونقعدوا غير ذكرى في ذاكره الناس اللي يعرفونا. نقول لكم الحمد لله كي راكم بخير ودمتم بخير، وما تنساوش بلي منا على 100 سنة ولا واحد ما يعرفنا. OK، بعد 100 سنة واحد ما يولي يعرفنا. احنا اللي لازم نحافظوا على تراثنا، فباش يقعد منا على 100 سنة يقعد هذا الشيء يدور ومعروف ويتكل كما قعدنا لينا احنا الجزائريات الحرات. دمتم بخير والسلام عليكم. سلام. مولد نبوي شريف مبارك ان شاء الله. سلام. هادو ما.